زي ما في وصفات بتميز كل مطبخ عن مطبخ تاني، كمان في أسرار وأدوات بتساعد الطباخ إنه يطلع الوصفة بتاعته في أبهى حلة. الليلة حكايتنا عن واحدة من أسرار المطبخ السوداني. المفراكة أو الكلش زي ما بيقولوا لها في بعض مناطق السودان، هي عبارة عن أداة خشبية عندها ساق أملس وعندها نهاية مدببة زي المسطرة حرفتي كده، وهي بيستخدموها في عمل الملاحات. وقبل ما أبدأ أتكلم لكم عن المفراكة، خلوني في البداية أكلمكم عن سر مهم في المطبخ السوداني. أي ملاح لازم يحتوي على الآتي: كمية كبيرة من البصل، لازم مكوناته ما تقل عن ال5 مكونات، ولازم يستخدموا فيه المفراكة عشان يعملوا بيها الحاجة اللي معروفة ما بين السودانيين بكتل بصلة الملاح، وده مصطلح في المطبخ السوداني بنستخدمه عشان نضيع كل الإحساس والطعم بتاع البصل اللي خديناه كتير في بداية الملاح. وده اللي بيرجعنا لموضوعنا بتاع الليلة من أسرار المطبخ السوداني اللي هي المفراكة. هي عبارة عن خلاطة يدوية بيتم عن طريقها فرك المكونات بتاعت الملاح كلها مع بعض بحيث إنها ما تفقد قيمتها الغذائية. والخضار بطبيعة حاله أليافه ضعيفة، ولما نتعرض لكمية كبيرة من النار عن طريق السلق بيكون سهل عليك شديد إنك تخلطها مع بعض. وهنا بتجي المفراكة بتفرك المكونات الداخلة في صناعة الوصفة دي كلها مع بعض بحيث تديك الإحساس إنها عبارة عن مكون واحد، ودي واحدة من أهم عوامل نجاح الملاح السوداني كوصفة. وأي ملاح بيستخدموا فيه المفراكة بيقولوا له مفروكة كده، يعني مفروكة بامية، مفروكة خضرة وغيرها من المفاريك. وده ما الاستخدام الوحيد للمفراكة في البيوت، الكثير من أمهاتنا زمان كانوا بيستخدموها عشان يقفلوا بها الأبواب، ده طبعا قبل عهد الكوالين والطبل الحديد. وما كده وبس، هي أداة ناجعة للتأديب في أي بيت سوداني، وما أظن لي في زول سوداني ما أخذ له دقتين كده بالمفراكة. وكحال كل التطورات في الحياة، ناس ميد إن تشاينا صنعوا لنا مفراكة كهربائية بتختصر عليك الجهد والزمن عشان تعمل نفس الوصفة اللي وصفناها قبل شوية. لكن في كثير من الناس بيفضلوا طعم الملاح المعمول من المفراكة الخشب، وأنا كضواقة واحدة من الناس دي. سواء كانت كهربائية أو خشبية في النهاية اسمها مفراكة، اختراع بيشبهنا وبيشبه احتياجاتنا وهويتنا السودانية اللي بنتوه عنه وبننساه في كثير من الأحيان. وفجأة بيجيك صحن بتاع بامية مفروكة يذكرك إنك أنت سوداني. لو عندك قصة مع المفروكة أو المفراكة يا ريت تشاركنا بها تحت في الكومنتات، لحد ما نلاقيكم في رحلة جديدة من حكاوي ضواقة. مع السلامة.